السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ايش قاعد تسوون؟ والله مستانسين، قاعدين نطالعك على الايفون. تحية حق كل واحد قاعد طالع على التلفون، مع ان انا مو قاعد اغني على الميكروفون. متابعين من السعودية، لكم اكبر تحية. ما يفرق ولا دوب على العين وعلى الراس، وقدركم ما هو شوية. واهلي من الكويت حبايبي وربعي، ومثلها ما لقيت. من يوم ما لقيتكم دخلت القلب حبيتكم. واهل الامارات يتابعون الفيديوهات، يلا اشتركوا بالقناة وزيدوني باللايكات. البحرين والمنامة شافوا vlog العبدامة، حبوبين اطيب ناس شفتهم بحياتي، واحلى شي فيهم انهم يتابعون فلوقاتي. وعمان احلى ديرة والاجواء خطيرة، تعالوا الكويت اعزمكم على فطيرة صغيرة. اهل قطر تعالوا تهلل وناسة كله مطر، والله ماكو خطر صار لي دهر. اقول لكم تعالوا واشتك لكم، ويعطيكم العافية على 6000 مشتركين. انا انسان صريح وراح اقول الحقيقة الحين، اهم شي تكونون موجودين، خلكم صريحين ومتمسكين بالدين، ومشكورين على كل شي سويتولي. اتذكر جبت 300 like على فيديو وتولي. اول شي بديت بالالعاب، بعدين صورت فوق السحاب كله ضباب، طبخت بيض وطماط مع بطاط، يمي احلى شباب قاعدين مستانسين. اي واحد يرفع ايده اقول له شنو تبي الحين؟ احنا المتمسكين، احنا الصريحين، احنا المريحين، احنا اللي نغير الجو الحين، ما نعرف نجامل. والناس تنتقدني، انا ادري اني مو انسان كامل، بس مالي شغل باللي يكرهوني، اقص ريولي اذا ما يحبوني. كل يوم قاعدين يتابعوني، ما يعرفون يعيشون بدوني، هذول شيء ثاني كلش بالنسبة حق اللي يحبوني. اسمعها من اذوني هم اشوفها من عيوني، لما اسوي تحديات مع الاهل، واللي يكرهوني مو عاجبهم، بس مالي شغل بالجهل. فانقهرت بس صورت وفكرت وقررت اني ما اسمع لهم لانهم فلم، وانا قاعد اصور مو فاضي لهم لاني زلم. واي واحد يقرب يم فريقي راح ينهدم راح ينصدم. وانا بنهي الاغنية اعطوني like please، وكل ما نهي الاغنية لازم تعطوني peace. يعطيكم العافية يا جماعة على المتابعة، أتمنى أن عجبتكم الحلقة. لا تنسون like و subscribe وتنشرون الأغنية، وإن شاء الله نشوفكم الحلقة الجاية. peace. لما اسوي تحديات مع الاهل، واللي يكرهوني مو عاجبهم، بس مالي شغل بالجهل. فانقهرت بس صورت وفكرت وقررت اني ما اسمع لهم لانهم فلم، وانا قاعد اصور مو فاضي لهم لاني زلم. واي واحد يقرب يم فريقي راح ينهدم راح ينصدم. وانا بنهي الاغنية اعطوني like please، وكل ما نهي الاغنية لازم تعطوني peace. الشباب قاعدين مستانسين، اي واحد يرفع ايده اقول له شنو تبي الحين؟ احنا المتمسكين، احنا الصريحين، احنا المريحين، احنا اللي نغير الجو الحين، ما نعرف نجامل. والناس تنتقدني، انا ادري اني مو انسان كامل، بس مالي شغل باللي يكرهوني، اقص ريولي اذا ما يحبوني. كل يوم قاعدين يتابعوني، ما يعرفون يعيشون بدوني، هذول شيء ثاني كلش بالنسبة حق اللي يحبوني. اسمعها من اذوني هم اشوفها من عيوني. السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ايش قاعد تسوون؟ والله مستانسين، قاعدين نطالعك على الايفون. تحية حق كل واحد قاعد طالع على التلفون، مع ان انا مو قاعد اغني على الميكروفون. متابعين من السعودية، لكم اكبر تحية. ما يفرق ولا دوب على العين وعلى الراس، وقدر طب تعالوا تهلل وناسة كله مطر، والله ماكو خطر صار لي دهر. اقول لكم تعالوا واشتك لكم، ويعطيكم العافية على 6000 مشتركين. انا انسان صريح وراح اقول الحقيقة الحين، اهم شي تكونون موجودين، خلكم صريحين ومتمسكين بالدين، ومشكورين على كل شي سويتولي. اتذكر جبت 300 like على فيديو وتولي. اول شي بديت بالالعاب، بعدين صورت فوق السحاب كله ضباب، طبخت بيض وطماط مع بطاط، يمي احلى ما شوية. واهلي من الكويت حبايبي وربعي، ومثلها ما لقيت. من يوم ما لقيتكم دخلت القلب حبيتكم. واهل الامارات يتابعون الفيديوهات، يلا. اشتركوا بالقناة وزيدوني باللايكات. في البحرين والمنامة شافوا vlog العزامة، حبوبين اطيب ناس شفتهم بحياتي، واحلى شي فيهم انهم يتابعون فلوقاتي. وعمان احلى ديرة والاجواء خطيرة، تعالوا الكويت اعزمكم على فطيرة صغيرة. اهل قطر.